فين مازن؟ اتفضل مازن. ازيك يا مروان؟ كويس. مازن ايه اللي عمل فيك كده؟ هو عنده ايه؟ تيفويد. ايه اللي جابك هنا؟ هو ده وقته؟ من فضلك يا مدام، من فضل حضرتك كلم مراتي باسلوب كويس. عجبك كده؟ بابا ارجوك انا تعبان. اتفضل غير هدومك ولما نروح البيت انا ليا معاك حساب تاني. اتفضل روح ساعد اخوك. امشي. انت عايز تبعد ولادي عني يا اخي؟ حرام عليك، راعي ربنا بقى عشان يرضى عنك. انت لسه بتسالي ببعدهم ليه؟ ايوه. ما بلاش بلاش نتكلم قدام البيه. لا اتكلم، انا مفيش حاجه ممكن اتكسف منها في حياتي. يا هانم ان الله حليم ستار. ها وانت مهما كنت ام ولادي اي كلمه كده ولا كده ممكن تمسهم. نعم. انت بتقول ايه؟ قصدك ايه من الكلام ده؟ قصدي هي فهمها كويس. انت بتقول ايه؟ انت كمان عاوز تسوق سمعتي؟ عايز. انت راجل غير محترم. التزامي حدودك يا مدام. من فضلك اتكلم مع مراتي كويس. فوزي ده جاي وعايز يخرب بيني وبينك. ليه يا ترى؟ شر جواك. لو شر جوايا زي ما بتقولي كنت فضحتك قدام ولادك، لكن اخلاقي العاليه منعتني. يا حرام عليك، حرام عليك. ساره اهدي اهدي، خشي انت جوه دلوقتي. ممكن اتكلم معاك راجل لراجل؟ نعم. انا عاوز اقول لك ان الولاد لازم لازم لازم. ايه؟ مفيش حاجه اسمها لازم. اسمعني بس، اسمعني. هيجي يوم ويحصل زي اللي حصل دلوقتي والولاد يحتاجوا امهم، ساعتها موقفك هيبقى مش صح. ارجوك خلي الخلافات اللي بينك وبين امهم بعيد عن الولاد. خلافات؟ ايه خلافات بتتكلم عنها دي؟ هي قالت لك حاجه؟ يا اخي هي لا قالت ولا عادت. ارجوك خلي العلاقه اللي بينهم وبين امهم سليمه. من جهتي انا اسال مازن، احنا بقينا اصحاب. بقيتوا اصحاب؟ والله. والله. ولما تعب انا اللي قعدت جنبه مش حضرتك. مروان خد اخوك واسبقني عشان نلحق نوديه مستشفى. شوف بقى يا استاذ، اللي لازم تعرفه كويس ان ولادي مش ممكن هيحتاجوا لامهم ابدا. مش هخليهم يحتاجوا لها مهما كانت الظروف. في النهايه ليك عندي كلمه، ربنا يقويك على اللي انت فيه.